مساء الخير عليكم يا ناس الخير. جوسبر كو كاع راكم لاباس ومهنيين في ديالكم، راكم ملاح، راكم مهنيين. فاش حوالكم؟ جوسبر كاع يديك راكم لاباس كاع ان شاء الله. امتي محمد راهي لاباس ومهنيه ان شاء الله. والله ينحي علينا هذه كورونا ان شاء الله، ونتلاقاو بداو الاجواء ان شاء الله يتحلوا ان شاء الله. اون سو ريتروف ان شاء الله باذن الله. اليوم غبت عليكم بزاف، مي عندي حكايات نحكيها لكم، لازم ندير فيها اللايف واش نقعد شويه راسي باش تبدا. اليوم جيت نخدم معكم ان غوسيت ولا ان ديسير سي با ان غوسيت، ان ديسير تيراميسو. ما كاش اللي ما يحبش التيراميسو، كاع يتيك نحبوا التيراميسو. التيراميسو هذا كل واحد كيفاش يديرو. انا نديرو درتو ديجا، وانا درت البارح موسكوتشو باش ما نطولش عليكم لي لايف. والموسكوتشو تاعي فتتو هكذايا، فوالا فتتو راح نديرو بالموسكوتشو. هنا كيما راكم تشوفوا عندي مقادير تاع تيراميسو ساهلين ماهلين، تيراميسو ساهل بزاف. هنا المقادير راح نمدهم لكم بنتي. السلام عليكم، جيسبر راكم كاع لاباس في ديالكم. دوكا حنبريزونتي لكم كيفاه نديرو لو تيراميسو. لازم لكم لا كريم فلوريت، لازم لكم تانيك نسكويت بور ديكوراسيون داك نسكويت فان لا بودر فلافون، لي فريز قطعي في لي كوبي فوالا. وريهم لي فريز جو با مونطري، سمحولي. فوالا لي فريز كنت طيبتهم، ما كانوا عندي حبيبات درت لهم السكر، بيتهم في السكر ومن بعد درتهم في الكاسرونه، خليتهم طابو هكذايا، ما حبيتهم. واش تاني فيها؟ وتانيك ماسكربون ها هو فوالا. ما فيهاش البيض، هذا تيراميسو ما فيهش البيض. هذا تيراميسو اللي حنديرو انا اليوم ما فيهش لي زوف، سي با لا بين دو ميتر لي زوف. هنا نبداو كيما تعرفوا بلي لو بروميي ديبار، وعندي لي فيغ سي تو افي نورمال. نتوما واش عندكم في الدار؟ هنا عندي 300 مليلتر تاع لا كريم، هاهي نضربها مليح ونعاود لكم باسكو باش نعاود لكمش لو بروي. هكذا كيما راكم تشوفوا بنتي راهي تخدم فيه هكذا. هنا كيما راكم تشوفوا فوالا كيف طلعت مليح. فوالا شوفوا جات شابه. ديريها في لابوش وانا نعمر لي فيغين فوات فيسي. لا بلا كبيره ولا بلاوش، بلاوش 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 ميكم بلاوش. هنا نحكم لي فيغين تاعي هاوليك. بسم الله نحي هذه اي جو برون لي فيغين. فوالا لي فيغين هاوليك. هنا نحكم الفلون تاعي لو طون الطفله راهي تخدم. فوالا نوريكم. هاهي نسكتشو نديركم بالعقل، على بالكم بلي خدمتو البارح هكذا. بيتيت راكم تشوفوا وي وفوايي تحكموا هكا. ها une cuillère. Voilà. Une cuillère هنا. هنا une cuillère. Voilà. Une cuillère. كويار موسكوتشو نورمال، موسكوتشو اللي فيه 3 حبات بيض، فيه كاس سكر، كاس زيت. راكم معروفين بالموسكوتشو. 2 باكي د لا لوفير ولا 1 باكي د لا لوفير كيما تحبوا. ليكستري فاني شويه قارص باش يجي بنين، سي تو افي نورمال. ونخدموا الموسكوتشو تاعنا. فوالا ابري ما نديرش ولا شيء. نو شو ميتر تو هاتو شو سي تو بلي. ابري هنايا كي نعمر هادو نحكم لي فريز تاعي. اوليو باش ندير الكافي جو في ميتر لي فريز هكذا. فوالا
ندير لي فريز تاعي، نشمخ المسكوتشو تاعي بلي فريز هكذا. بسم الله. فوالا فوالا نشمخ غير التحتانيين برك بلي فريز هكذا. maintenant je vais mettre des fraises ici, les fraises هنا، les fraises هكذا. الكاطو تاعي شمختو بسيرو دو فريز. فوالا ما لازمش تشمخيه بزاف. فوالا هنا ناخذ لا كريم تاعي، عمرتها لي في بلاصتي، درتها انا في لابوش هكذا شويه كيما تحبي ديريها. عمرتها لي الطفله بلا بوش وديري هكذا. فوالا باش يجيك بروبر. فوالا voilà. Tu peux venir faire comme ça. غير بالعقل de la poche, ما تكتريش. faut pas rajouter parce que j'ai besoin. Après تحكموا هنايا، تحكم une autre cuillère. Appuyez bien, خفيش appuyez. Faut pas en faire trop parce que j'ai besoin. Comme ça, il faut mettre encore, rajouter encore un petit peu. Voilà, il faut pas y aller loin. Voilà. Comme ça. Oui. Et je mets là. Attends. Voilà, je vais montrer ça. Après, تعاودوا تحكموا لو بسكويت تاعكم، تعاودوا تحطوه من الفوق. من الفوق هكذا. Tu n'as pas rempli هذا شويه، ديروا شويه un petit peu. Rajoutez un petit peu. Appuyez bien, appuyez من الفوق. Non. Serrez من الفوق. Faut serrer ça. La poche, il faut toujours serrer. À chaque fois qu'on le traite bien, il faut serrer bien. من الفوق il faut serrer. تتعلم. الحمد لله حنا نربيو كيما ربتنا ولدينا ربيونا علمونا وحنا كي كنا صغار ندخلوا معاهم الكوزينه، ما علموناش الزنقه وحوايج واحد اخرين. الحمد لله حنا نعلمو واش علمونا والدينا. الحمد لله. وفي هذه الدنيا كي تروحي تتعلمي وديري حبيبه توسا ما تلقش بيك، يلا ارمي لا بوبيل. وحده ما تكونش في مقامك ارمي في لا بوبيل. فوالا سي بيان دوكا نو tu vas rajouter لهنا. هنا شوفوا هنايا جوست، شوفوا برك جوست هنا كي ديروا vous prenez juste un petit sirop هكا léger، un petit sirop léger هكا juste léger هكا. هذا شغل غوتات ديروا لهم هكا. فوالا شغل ان غوت برك باسكو درنا لا فريز ديجا من تحت هكا، شغل تشمخوه. فوالا ابري on va rajouter ديري انتي ديري هكا نميت هادو Par-dessus. وي هنا وي هنا. ابري هنايا شوفوا نغلقو on va fermer. Voilà. ندير لكم هاد ثلاثه باش نكمل الاخرين ونخلي لكم. زيد تعمر لينا بوش طفله. قلت لكم كونوا دايرين حباب وكي تشوفوهم ماشي ملاح، ماشي تاع يدكم غير ايفيتيو الحبايب، ايفيتيو كلش باسكو ما راح تستفيدوا والو منهم، راح تستفيدوا منهم المشاكل وصداع الراس. J'espère que la vidéo elle va vous plaire. N'hésitez pas à dire un like, un pouce bleu ou là abonnez-vous. Voilà. Après انا ما خليتش une fraise، حبيت نحط لا فريز من الفوق مي جي با لا فريز. وشوفوا كيفاش يجي. نخليه يبرد
نخليه يبرد ونعاود لكم. كما راكم تشوفوا التيراميسو تاعنا هاوليك التيراميسو تاع لا فريز هاهو خليته بيان برد. درت ديكور درتو بنتي. فوالا تقدري ميم يكون عندكم هاد لي بلاطو ديري ان بلاطو هكا ولا بلاطو هذا تاع الزجاج بريزونطيه هكا كوم ضيافك كوم ليك كيما تحبي. كوم يكونوا عندكم دي غامكان وانا نقول لي سوتاس يكونوا عندكم دي سوتاس هكا يكونوا عندكم دي سوتاس وتحطوهم هكا ضيافكم ولا ليكم تاني ميم نتوما تكونوا ضياف لي كويير لي غون كويير باش تاكلوهم وتبازيو على التيراميسو. الله الله من الفوق لتحت بنين. ما شاء الله. نقول لكم لايكيو ابونيو بارطاجيو. لو كان عجبتكم لا فيديو لايكيو ميت ان بوس. فوالا جا بنينه هايل. تقدروا ديروه تانيك بوغ رمضان يجي مليح تانيك. بنتي جابت رمضان جريه. نقول لكم كما قالت بنتي لايكيو بارطاجيو ابونيو قناه خير. راني صح طولت عليكم بصح راني جايتكم ان شاء الله بواحد بقوه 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 بقوه. ايا خوتي خياتي على بروشين ان شاء الله. باي باي.